السلام عليك يا عبد الله وعلى الأرواح الذين حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السبيل بس بخصوص مدينة جنبهم وبتكلمون بيجي مدينة حبيت لما جيت اسمه مدينة سبب بس بالبزار بدنا يعني لفتشتني دنياي كان سبب ما يؤمنين لمجلس الشركة ولا خاص بما يستلقى تمنى كان كسيد مجلس شيء تمزل بينهما جربت بس سلطان كم يوم من يوم السلام على مسلما جينا لما استشار بسنا إن شاء الله توصل كل عابد اتفاق أبا عبد الله الحسين في أبواب يا أصحاب ساروا كما قال جلاس حسين ميدان كربلاء يهون الجميع الجزم في الزلال سجاد يشبه كل